السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. فيديو اليوم هو تتمة ديال المنتجات اللي سبق لي وحطيت واحد الفيديو على قهوة ال cordyceps، نتمنى اللي ما شافهاش يشوفها. فهو تتمة الفيديوهات السابقة، غنكملوا على منتوجات شركة ال DXN اللي مجربه وجربتها شخصيا ونفعتني. اول منتج من المكملات اللي غنهضروا عليه اليوم هو مكمل ال cordyceps. ال cordyceps اللي عطى فعلا نتائج رائعة جدا وبتجربه شخصية. فهو ليس دواء، هو فقط من المكملات. غادي نشرحوا شنو هو مكمل ال cordyceps وشنو هي الفوائد ديالو بالنسبة للصحة وكيفاش ممكن اننا ناخذوه، كيفاش يكون او كيفاش يجينا من شركة DXN. وان شاء الله نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه. الغاية من هذا الفيديو هو التجربة وتجربه هذه المنتجات اللي فعلا اكثر من رائعة بتجربه شخصية. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتلاحظوا واحد التحسن في الصحة ديالكم، وهذا هو المبتغى من هذا الفيديو. فبسم الله نبدا على بركة الله. غادي نشرحوا اولا شنو هو فطر ال cordyceps. فطر ال cordyceps هو واحد النوع من الانواع الشهيرة في العلاج الطبيعي، وهو معروف بالفوائد ديالو الصحية الكثيرة. فين كيتواجد فطر ال cordyceps؟ فطر ال cordyceps كينمو في المناطق الجبلية خصوصا في اسيا وماليزيا. ومن الفوائد ديالو ديال هاد الفطر فهو مزيان بالنسبة للناس اللي كيعياو بالزربه، يعني كيحسوا باقل مجهود، كيحسوا انهم ما عندهمش قوة وما يقدوش حتى يديروا المهام ديالهم اليومية. بالنسبة للنساء كنقوموا بالشقه ديالنا او الخدمة ديالنا او في الدار ديالنا، فدائما كيكون عندنا واحد العياء واحد الارهاق. فال cordyceps كيحسن الاداء البدني وكيعاون وكيعطي واحد النشاط اللي رائع وملحوظ فعلا. بالنسبة للمناعه، ال cordyceps كيعزز لنا جهاز المناعة، كيحميك من بزاف ديال الامراض، خصوصا في هذه الاونة الاخيرة اللي كثرت الاوبئة والامراض. فاحنا كاملين محتاجين لواحد المكملات اللي تعاوننا وتساعدنا وتساعد الجسم ديالنا باش يزيد يعزز المناعة ديالو. غادي نهضروا على ال cordyceps والتنفس. ال cordyceps فهو مزيان للرئه، كيعاوننا في حاله الربو وضيق التنفس اللي من بعد كورونا، يعني الكل منا كيحس ان التنفس ديالو ما بقاش كما قبل كورونا، فكنا كنحسوا بان ولات عندنا ضيق التنفس. فال cordyceps هو رائع جدا وكيحسن العمل ديال الرئتين وكيساعد في تحسين التنفس وضيق التنفس، وكيعاون كذلك في الحساسيات الموسمية مثل حساسيات الربيع. ال cordyceps ومرضى السكري، فهو مفيد جدا لمرضى السكري، كيعاون على تنظيم مستوى السكر في الدم. كذلك من الفوائد ديال ال cordyceps كيدعم الكبد والكلي، كيساعد الجسم على التخلص من السموم، وكيحسن وظيفة الكبد والكلي. بالنسبة لل cordyceps والدوره الدموية، ال cordyceps كيساعد تدفق الدم وكيحافظ على صحة القلب والشرايين. ومن الفوائد كذلك اللي كتعجبني في المكمل ال cordyceps او فطر ال cordyceps، يقلل التوتر والقلق. يعني ملي كتاخدي مكمل ال cordyceps كتحسي بواحد الراحة وكيعطيك واحد الاحساس بالهدوء، فهو رائع للناس اللي كيعانيوا من التوتر والقلق. بالنسبة للرغبه الجنسية والطاقة الجنسية، فال cordyceps كيعطي تاثير ايجابي على الصحة الجنسية وكيحسن ايضا الطاقة. دابا غادي نهضروا على كيفاش كيجينا مكمل ال cordyceps من شركة DXN. فهو كيجي طبعا على شكل كبسولات كما موضح في الفيديو، او كيجي على عبارة عن مسحوق، ممكن نضيفوه مع الشاي او ممكن نشربوه مع الماء. وهاد المكملات لازم اننا ناخذوها يعني كل يوم بانتظام بجرعات يعني محددة، اللي طبعا كيحددها لنا الشخص اللي كنشريوها من عنده، مثلا في الموزعين اللي كيوزعوا يعني المنتجات ديال DXN، فهو يعني كيساعدك كيعطيك الجرعات. او بالنسبة للاشخاص يعني اللي كيشتغلوا مع شركة DXN، فكيكون عندهم يعني المام بالموضوع ديال الجرعات شحال خاصك تاخذ في اليوم. فنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. وبغيت نشير لواحد النقطة، فاللي بغات هذا المكمل وبغات انها تستافد منه وتجربه، فغنخلي لكم في صندوق الوصف الرقم ديال الشركة ديال DXN اللي ممكن انكم تاخذوا منه المنتجات. وان شاء الله نتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب وينال كذلك الاستفادة، تستافدوا منه ويكون فيديو مفيد، وهو فعلا يستحق هذا المكمل، يستحق التجربة. وشكرا على المشاهدة، والى فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.